الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أرحب بكم في الدرس الخامس من عفوا في الدرس الرابع من دورة احتراف فن الاستوديوهات. الدرس الأول شرحنا كيف نصفي صورة طفل أو حتى صورة رجل، ممكن نصفيها بنفس الطريقة، لكن كيف نصفي وجه المرأة. وجه المرأة يختلف عن وجه الرجل بالرتوش والتعديل. وجه المرأة يحتوي على المكياج وبعض التقسيمات الضروري انه لازم نركز عليها. راح نركز عليها بهذا الدرس ان شاء الله، وكيف نعالج المناطق اللي تحتوي على مكياج، وكيف انه بعد التصحيح نعدل المكياج من جديد، يعني كيف نعيد صياغة المكياج من جديد. طيب، هاي الصورة اللي امامنا صورة يعني ما بها المكياج القوي، لكن راح نحاول احنا نصنع بعض المكياج لهاي الصورة. بالبداية شوية راح نحاول انه نصحح انارة الصورة بالليفلز، كنترول زائد حرف ال، شوية نعلي الليفلز، ثم راح نشتغل على الكونتراكس شوية، انه راح نرفع الكونتراكس يعني ليس بالكثير بهذا الشكل، ثم كنترول زائد حرف في، عندنا الاصفر والاحمر كلش زايد، طبعا كثير زايد بهذا الشكل. طيب، تصفية الوجه مثل ما قلنا تحتاج الى تركيز عالي جدا. وجه المرأة كيف يعني عالي جدا؟ عندك هاي المناطق ممكن انه ترتشها على السريع، ممكن انه ترتشها كترتيش عادي، يعني تصفية عادية، لكن عندك مرحلة ما فوق العين كيف راح نشتغلها؟ والشفائف، هاي منطقة الشفة لازم كيف ننسق احمر الشفاه، وكيف نعمل له تحديد على مود يظهر بالشكل الجيد. راح نبدأ ننظف هاي المنطقة، راح نبدأ نرتشها مثل ما قلنا، نضغط على الت، وكل ضغطة الت معاها 4 ضغطات او 3 ضغطات بالماوس بسرعة عالية. راح نعمل الرتوش بهذا الشكل. لاحظت هذا الظل انه انا ما جاي اوصل يمه، اوصل على الحافات اللي يمه على مود ما اشوه المنطقة الموجودة. اصغر السايز، كل جزء بمنطقة المرأة لازم تحسنه، كل جزء موجود بوجه المرأة لازم يتحسن، لأن هي الأكثر تدقيق بهاي الأمور، فلازم الصورة يكون عليها الاعتناء أكثر من صورنا إحنا يعني. الأنف، حافات الأنف هذا الشكل، حافظ على الظل الموجود، ثم هاي المنطقة نحافظ على اللمعة الموجودة هذا الشكل، ثم نعمل الرتوش ما بين الحواجب، ثم هذه المناطق نعمل عليها ليس بالرتوش القوي لأن مناطق ظل. نحسن هاي المنطقة لأن الظل عبر بعض الشيء بهذا الشكل. راح نجي على منطقة الشفة. منطقة الشفة راح نختار أداة القص، وراح نبدي نسوي قطع على الشفة بهذا الشكل، قطع حول الفم. بهذا الشكل انتر، ثم راح اسوي سيلكت انفيرت، اقلب التحديد، ثم يكون الحد متدرج مثلا 1،
واختار اداة الرتوش، ادوس حرف اس بالكيبورد، اصغر سايز البرش، وراح ابدي ادخل الرتوش الى الداخل حتى احصل على حافة لاحمر الشفاه. هذا الشكل، بس يكون بتنسيق وتركيز عالي حتى ما تشوه عندك. الله لا يشوه صورة امرأة ان شاء الله، لا يورطك انه يشوه صورة امرأة. هذا الشكل. ثم نختار أداة القص مرة ثانية ونعمل تحديد العكس، عفوا مو ليس إخفاء التحديد، تحديد العكس. ثم راح نرجع على نفس الأداة اللي قوينا بها لون العين، راح نقلل السايز. قبل ما نشتغل على هاي الأداة خلونا نختار الكونتراكس، راح يشتغل فقط على الفم، فقط راح يكون على الفم بهذا الشكل. ثم اجيب الاداة هاي وعلى الحافات اضغط الت وابدي اسوي تحديد الى احمر الشفاه. هذا الشكل يكون بدقة عليه. اذا خطأت ارجع كنترول زائد حرف زد، ثم نبعد وندوس كنترول دي. حصلنا على التحديد على الشفة. ثم راح ندخل على العين، نفس الأداة راح نرجع نختارها لكن ما ندوس الت، راح نبيض هاي المنطقة بعض الشيء وندوس الت ونقوي لون العين، يعني نضيف سواد إلى اللون الأخضر الموجود بالعين. هذا الشكل. راح نطلع زوم شوية، ثم نجي نعمل اللي ما اعرف شو اسمه هنا يصير، انا ما اعرف شو اسمه، الكحلة اعتقد، اي الكحلة هيجي. ثم نختار أداة الختم. لو نلاحظ انه موجود هنا تحتاج الى بعض الرتوش نرتشها. ثم نرجع نختار نفس الأداة ونرفع السايز مو يعني حجم مناسب. ثم نضغط الت ونقوي بالضغط ما فوق العين، ايضا ما اعرف يسموها هاي اللي من يحطوها المكياج. لاحظتوا ان هاي المنطقة لازم نداريها اكثر، يعني بعض الشيء نسق عملنا بها بهذا الشكل. لو لاحظتوا انه حصلنا على وجه تم عمل المكياج داخل البرنامج. نضيف لمسة اخرى للصورة، نختار أداة البرش ونختار برش قوي، ثم نخلي السايز مثلا 5 ونجي نعمل نختار 100 ونعمل شامة. هذا الشكل صار عندنا تصميم مع عمل مكياج بسيط. تقدر انت بعد اخذت الفكرة تقدر انت تضيف اللي تريده، تغير لون العين، تغير لون الشفاه، تغير لون المكياج، انت حر بعملك. وهذا الامر وهذا الشرح البسيط هذا مهم جدا بعمل الاستوديوهات، لان معظم الناس اللي تدخل الاستوديوهات مع عوائلهم ومع او العروس اللي تدخل لازم تعمل هذا المكياج للوجه. اتمنى اكون وفقت بتقديم المعلومة بالشكل الصحيح. كان معاكم اخوكم المصمم محمد عبد الستار. نلتقي بالدرس القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.